متابعينا الكرام، وصل عندنا الطقم الكامل، قميص ستن والبنطلون مالته السكوبا. بنطلون يصير هذا بنطلونه يصير اسبانيول عريض تشارلز، هذا بنطلونه يصير اسبانيول، يجي طقم كامل، وهذا بنطلونه الاسبانيول. قياسات من 40 ل 48، قميص مالته ستن، قياساته من 40 ل 48. هذا اول لون. هذا الاسود مالته والابيض، تشجيره ابيض من 40 ل 48، قميص ستن، بنطلون اسبانيول تشارلز. هذا البيجي، وهذا الوردي مالته من 40 ل 48، بنطلون اسبانيول والقميص مالته ستن. هاي.